طيب يا جماعة، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. جاهزية سرعة حسب، جاهزية سرعة حسب، جاهزية سرعة حسب، جاهزية سرعة حسب. مجموعة صوت الحق الأولى، جبل مون، قيادة العميد علي جبل مون. ده طواراتكم يا فلنجايات وجيش 56، وده كافيكم، ده كافيكم يا ده كافيكم، ده حقكم، حقكم ولا ما حقكم؟ رسالاتكم وده عدتكم، ده حقكم ولا ما حقكم؟ النصر لنا، خليتوني. الله اكبر. والله اخر فلنجاي واخر فلنجاي. نحن والله نلحقكم، بنلحقكم، ما تقول لي انسحبنا ولا جرينا ولا بنلحقكم، ما في لكم اي حاجة. الله اكبر، الله اكبر. ابشر. الله اكبر. الليلة جبل مون الليلة بتاريخ هنقدم 1/10. الشهداء وهنقدم جرحى وهنقدم اي شيء، لكن ما طريقه الا الفرقة دي تتحرك. الله اكبر، الله اكبر. تتحرر ترتوار بعد ده ترتواركم. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. خليكم سرايركم يا ولد، سرايركم مفرشه. ده خلقانكم، شوفوا ده شنو؟ الليلة التاريخ 1/10، تاريخ 1/10/2024، ونحن من امبارح بايتين، من امبارح 30/9/2024 بايتين هنا. الليلة 1/10/2024 الساعة 6 صباحا بايتين هنا. ده هي الزريبه.